لهنا خلص حد الصبر، هذا الوجع ما حمله، والباقي عندي من العمر اللي يريد اخليه يكمله. ساكت ومهزوز وحذر، قائد ويوقع بالأسر ويقوم جندي يذل. انيال قلبك فارقت وفراقي ما مهتم، وانت هنيالك ما شفت فد يوم قلبك معصور، من طين حيطان العرب ما شايله بقد فطور. تحتار بيك الوالدة ويحتار بيك الدكتور، ما ضايق المحد إله وما كان عندك مشكلة، مو مثل تايه على الأقل عندك طريق تكمله. ولهنا خلص حد الصبر، هذا الوجع ما.